مبدئيا انا كاتب، مليش في السبد ولا في الذم، يا دوب بعبر عن مشاعري اللي زي السم، بوصف معنى بكلام تاني. كنت حلوة زي الاغاني، كنت صوت اذا سمعته ابطل عياط، كنت حضن الام ولو سعته انام مطمن من سكات، كنت رحمة من ربنا لناس كتير عايشة، سبحان من خلق قلبنا من الوجع فتفيت بكتب لك وكنت عبيط، وناس الوجع بمراحل انا راحل مانيش باقي، كنت الوجع والدواء في نفس الوقت، كنت مجرد واحدة حبتها وانا كطفلة، بل صدقت وعود مش موجودة، صدقت وعود مش موجودة وبلت مشاعري المحدودة، اسف معطش بثق في حد، كله سابني وقت الجد، وانا طموحاتي كانت على قد انتي وبس، وانا بعدك معدتش بحس، خلقت من طينة الوحدة وغلطتي اتعلقت بواحدة محبتنيش، وانا والله ما اعرف اعيش، الاهل عمرهم ما كانوا سند، كانوا كسر وقت الجد، مش بيحبوا الخير لحد، وانا والله حبيتهم بس تعبت من التخبيط على بيبان مقفولة، وكل عام نفسه عبيط من الدرجة الأولى.